حبيبي ابو الحنكيش، وانت تعيش وتفتكر. عايزين نسمع بقى حاجه حلوه كده بمناسبه عيد الام منك يا ابو الحنكيش. عيني يا زمالكس، انا بعد الاغنيه دي لكل ام. ست الحبايب يا حبيبه، يا اغلى من روحي ودمي، يا حنينه وكل كتيبه، يا رب يخليكي يا امي، يا رب يخليكي يا أمي، يا ست الحبايب يا حبيبة. زمان زمان تعبتي وسرتي وشلتي من عمري ليالي، ولسه برضو دلوقتي بتحملي الهم بدالي. زمان زمان تعبتي وسرتي وشلتي من عمري ليالي، ولسه برضو دلوقتي بتحملي الهم بدالي. الله يا زوماليكس، الام دي حاجه كبيره جدا فعلا. الام مدرسه، اذ اعددتها اعددت شعبا طيب الاعراق. أمال إيه يا زمالكس؟ النبي عليه الصلاة والسلام قال لك: قال ثم من قال أمك، قال ثم من قال أمك، قال ثم من قال أمك، ثم قال ثم من قال أبوك. فعلا يا ابو الحنكيش، الام ذكرت في 3 مواقف، الاب ذكر في موقف واحد، رغم ان الاب برضو ما يقلش اهميه عن الام. ويا رب يا رب ما تحرمش كل واحد من أمه، لأن الأم دي حاجة كبيرة أوي، ما يعرفش قيمتها إلا اللي اتحرم منها. عشان كده بقول لكم كل واحد عنده أم موجودة يحطها جوه عينيه وما يزعلهاش أبدا، لأن الجنة تحت أقدام الأمهات. ويا ريت كانت والدتي عايشة، كنت عشت تحت رجليها، وكانت هتبقى أغلى حاجة في حياتي. الله يرحمها يا زوماليكس، وتعيش وتفتكر، وان شاء الله عيدها في الجنه. حبيبي يا منس، تسلم.